ليه بنحس بالحر لما تكون درجة الحرارة 37 بالرغم إن درجة حرارة جسمنا أصلاً 37؟ سؤال ممكن يكون محير في البداية، لكن لما نفهم طريقة عمل جسم الإنسان وخصوصاً في تنظيم الحرارة، كل حاجة هتبان بشكل أوضح. جسم الإنسان بيحافظ على درجة حرارته الداخلية حوالين 37 درجة مئوية، وده بيتم عن طريق نظام معقد من التوازن بين إنتاج الحرارة وفقدانها. الجسم بيولد حرارة من العمليات الحيوية زي الهضم، الحركة والتنفس، وفي نفس الوقت بيحاول يتخلص من الحرارة الزايدة عشان يفضل في المعدل الطبيعي. من أهم الطرق اللي الجسم بيستخدمها للتبريد هي التعرق. لما بنعرق، المية اللي على سطح الجلد بتتبخر، وده بيساعد الجسم إنه يبرد نفسه. لكن لما تكون درجة حرارة الجو حوالي 37، يعني نفس درجة حرارة الجسم، بيبدأ يحصل تعارض. الجسم مش بيقدر يتخلص من الحرارة بسهولة، لأن الفرق بين حرارة الجسم وحرارة الجو بيكون صغير أو معدوم، وده معناه إن الحرارة مش بتنتقل بسهولة من الجسم للهواء اللي حوالينا. كمان في نقطة مهمة، وهي إننا لما بنتعرض لجو حر، خاصة لو كان فيه رطوبة عالية، عملية التبخر بتكون أبطأ. يعني حتى لو عرقنا، العرق مش بيتبخر بسرعة، وده بيخلي التبريد الطبيعي للجسم أقل فعالية. النتيجة إن الجسم بيبدأ يسخن أكتر، وبنحس بالإرهاق والتعب والضيق. في المقابل، لو الجو كان أبرد من حرارة الجسم حتى بدرجات بسيطة، بيكون في فرق واضح بين الجسم والهواء، وده بيسهل إن الجسم يخرج الحرارة الزايدة ويحافظ على توازنه. علشان كده مثلا درجة حرارة 25 بنحس فيها براحة، لأن الجو بيساعد الجسم يتخلص من الحرارة الزايدة بكل سهولة. نقطة تانية بتخلي الشعور بالحر يزداد، وهي الشمس. لما بنكون معرضين لأشعة الشمس المباشرة، الجلد بيمتص الحرارة دي، وده بيرفع من حرارة سطح الجسم، فبنحس كأننا مولعين من الشمس نفسها. وده غير تأثير الأشعة فوق البنفسجية اللي ممكن تسبب تعب في الجلد والجسم كله. برضه لازم نعرف إن الجسم بيصرف طاقة عشان يبرد نفسه، ولما الجو يكون شديد الحرارة، المجهود ده بيزيد، وده بيخلينا نحس إننا مرهقين ومتضايقين حتى لو مش بنعمل مجهود بدني كبير. التعرق المستمر كمان بيخلي الجسم يفقد سوائل وأملاح، وده ممكن يسبب دوخة وجفاف وإرهاق. في النهاية، الشعور بالحر مش بس مرتبط بدرجة حرارة الجو، لكن كمان بالرطوبة، تعرضنا للشمس، والفرق بين حرارة الجو وحرارة الجسم. علشان كده بنحس بحر خانق لما تكون درجة الحرارة 37، حتى لو هي نفس حرارة جسمنا، لأن جسمنا ببساطة مش قادر يتخلص من الحرارة الزايدة في الجو ده.